السلام عليكم يا البنات، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس وصحتكم مليحة. اليوم جبت لكم تحلية تيراميسو بالكاطو تاع البيمو ماكاو. بدلت شوية من les boudoirs، ما حبيتش نبقى ندير ديما les boudoirs، alors بدلت شوية هكا باش تنوعوا في رمضان. جا واحد التيراميسو درتو بالماسكاربون، جا بزاف بنين وبزاف بارد، يمسح على القلب. تعرفوا واش متى يمسح على القلب؟ يمسح على القلب. هنايا في الدار غير انا اللي نحب تيراميسو، انا وخاوتي، بابا وماما ما ياكلوهش، ما يحبوهش. alors تقدروا تقولوا بلي درتو ليا يا اختي نقلش روحي، شحال وانا في الريجيم تعبت كرشي تعبت، l'estomac تعبت، alors قلت نقلش روحي شوية. mais والله ما كليت بزاف، finalement كليت غير هذاك ال morceau اللي راني نعت لكم فيه. مع بديت فيه يا بعد طحت فيه، تقول jamais شت تيراميسو يا بعد. هذه باش نقول لكم يعني نكون طبيعية على طبيعتي معاكم. هنا راني نعت لكم في القوام تاعو، هذاك الكاطو تاع بيمو يجي بزاف طري وبزاف شامخ، يذوب مع la crème تاع تيراميسو. كما شفتوا درت له هذا الديكور هذا ال simple والراقي، تقدروا même ديروه في السهرات تاعكم بهذا الديكور هذا، بعد حمر وجهكم. كالعادة بديت لكم بمقتطفات، المقدمة راح تكون شوية طويلة، mais راني نعت لكم يعني كيفاش جا. يجي مستف، يجي منظم، même كي تحبوا تقسموه راح يجيكم قد قد. بلا ما نطول عليكم يا البنات نبداو في المقادير واش نسحقوا. بسم الله. alors اول حاجة عندي paquet هذا تاع كاطو بيمو ماكاو بالكاكاو، ماكاو بالكاكاو. عندي ماسكاربون، اللي ما عندهاش دير fromage fondu امير ولا الاوراس كما تحبوا. انا درت مزيج ما بين الاوراس والماسكاربون. عندي الحليب وعندي bol تاع la crème chantilly، عندي حليب بارد باش نطلع به la crème chantilly. هذا تيراميسو حيكون بزاف اقتصادي وراقي الشكل يعني. خذيت un bol حطيت فيه la crème chantilly. هنا نسيت ما ذكرت لكمش وحده نسكافيه Gold، نضيفها مع الحليب و la chantilly قبل ما نطلعهم، باش نطلعهم تاخذ لي ديك la couleur تاع الكابوتشينو. طلعها بال batteur هكا حتى تشكل لي، حتى تطلع يعني مليح بهذه الطريقة. وكي نشوفها ثقالت لي بزاف نزيد نضيف لها الحليب، يعني ما تقدروش تحكموا على شانتيي، كل شانتيي كيفاه. طلعوها يعني تكون شوية ثقيلة. هنايا فرغت باطه تاع جبن الاوراس، نضيف عليه 2 ملاعق كبار تاع الماسكاربون. ماسكاربون يعجبني بزاف في الذوق تاع التيراميسو، يعطيه واحد فهمت كيف نفهمكم، يعطيه واحد المذاق هكا بزاف مليح. انا يعجبني التيراميسو كي يكون بالماسكاربون. alors ضربت هذاك الجبن تاعي بال batteur باش ما يشكليش تكتلات في la crème تاعي وتجيني lisse. نضربوه هكا بال batteur حتى يولي لي lisse، يطلق روحو يعني. surtout الماسكاربون يجي شايد روحو grave على الجبن اللي نعرفوه. ماسكاربون على بالي راهو شوية طالع le prix تاعو، alors قلت لكم تقدروا ديروا fromage fondu عادي. ضفتوا المزيج تاعي تاع la crème chantilly وراني نكمل نطلع باش نمزجهم مع بعض. هنايا بعد ما مزجتهم نجي نعت لكم القوام و la texture تاع la crème تاعنا كيفاش تجي بزاف رطبه. شوفوا تجي بزاف هايلة. alors حطيت شوية تاع الحليب في صحن، نزيد نضيف له كيس تاع نسكافيه Gold باش تخلي لي هذاك المذاق تاع القهوة كي نشمخ البسكويت تاعي. ضفت لها شوية سكر باش ما تجينيش مرة. عندي ال cerceau هذا تاعي رقيق رقيق، ايمان وش بيكي. عندي هذا ال cerceau تاعي اللي يكون صغير، parce que انا عندي deux cerceaux، عندي واحد كبير وهذا صغير عليه. من بعد نقيس لكم الحجم تاعو نخليه لكم في صندوق الوصف. درت طبقه تاع البسكوي شمختها كيما شفتوا، ونزيد طبقه تاع la crème تاع تيراميسو، نليسيها هكا باش يولي لي طري، parce que ال biscuit تاع ماكاو ماشي كيما les boudoirs، les boudoirs خفاف نزيد فيهم الروح تاع البسكوي. بعد في الحليب يديروا نشمخو يشربوا البنات في الحليب. alors زدت طبقه تاع la crème يا البنات، وراني lissé فيها très très bien السطح، ليسيوه مليح parce que هو اللي راح نديروا له الكاكاو من فوق. alors لازم يكون قد قد. ونحطها تجمد لي مده 3 ساعات. اللي ما عندهاش الوقت تخليها ساعة ونص. عندي هنايا chalumeau، راح نفوتو على هكا باش نقدر ن démouler تيراميسو تاعي facilement. راح نفوتو على الاطراف، après نحكم طرشونه ولا papier هكا ونمسح هذاك الماء اللي يكون، parce que تكون الحالة جامده. كي ندير شي chalumeau يبدا يذوب لي هذاك الجليد هذاك. alors نمسحو انايا باش تكون خدمة نقية ونرفد ال cerceau تاعي normal. voilà، بهذه الطريقه. تحبوا ما ديروش البنات بيمو ماكاو، بدلوا ديروا les boudoirs، لا حرج. يعني انا juste حبيت نبدل لكم. هنا البنات راني نحي في هذوك الاطراف الزايدين اللي كنت كي هزيت ال cerceau كانوا طلعوا، parce que على بالكم كي نغربل عليه الكاكاو من فوق لازم يكون السطح املس باش يجيني الكاكاو قد قد، يعني ما تجي فيه حتى شائبة ولا شوائب. انا انسانه نحب ندقق بزاف، قالش ماما تحبي تدققي بزاف تباني عزوجه. الله غالب ما نحملش يا البنات كما تكونش الحاجة قد قد، ما نحس روحي انا لي معوجة والله. alors جيت غربلت عليها كاكاو. اختاروا كاكاو يكون نوعية مليحة parce que باش يجيكم الذوق في فمكم، يجي ذوق تاعو مليح. انا درت كاكاو تاع Ambassadeur ال marron، فيه goût بزاف مليح. كاين Ambassadeur كاين بيمو، les deux ملاح. مسحت les côtés اللي كانوا تمسخوا بالكاكاو وجيت ن décorer. خذيت حبه تاع الماكارون بذوق القهوة وزدت الكاطو تاع لوتوس. حبيت هكا ديكور يكون شوية simple باش يكون في متناول الجميع، و bien sûr décor راه يتفرق من وحده لوحده، كل وحده والابداع تاعها في كيفاش تحب décorer. زدت حبه تاع الفيريرو قسمتها على زوج، زينت بها وبالاحرى décoré ت بها. انا شتو نقول لكم حاجة، اكرمكم الله، نكلب على التيراميسو في رمضان، عباكم نموت عليه، عشقي التيراميسو. شوفوا من ذك بعد اللي يحب يعرضني على تيراميسو والله. هنا عندي يا البنات les grains تاع الكافي تاع كالبو، هذو ينتكلو مثل ماشي les grains café هذوك اللي ما يتكلوش، non هذو يتكلو، يجي بزاف بنان، يجي فيهم الذوق تاع القهوة، راهم يتباعوا بالميزان، يعطيكم بالكمية اللي حبيتوها، 20 mille، 30 mille، 50 mille، كيما تحبوا. Fini تاع ب la feuille d'or هكا باش تعطيني ضوء التيراميسو تاعي، parce que حسيتو شوية مظلم، parce que جاي كل marron في ال marron. ونكونوا كملنا التحلية تاعنا، ختمتها باللوغو باش نبين اسمي. الله الله، قالش ماما كي تشوف هذا اللوغو تقول لي حاسه روحي راني في pâtisserie، parce que pâtisserie هما اللي يحطوا هذا les logos من فوق. هذه هي التحلية تاعنا يا البنات، راهي واجدة. ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم ونالت اعجابكم وكانت وصفه مفهومه. نقول لكم اتهلاو في رواحكم وما تروحوش بعيد، مازالوا عندي بزاف تاع les recettes نحطهم لكم. اي حاجة ما فهمتوهاش خليوا لي الاستفسار تاعكم ولا ال commentaire تاعكم من تحت، كثروا لي les commentaires يا البنات. شوفوا انا tellement شتيكم راني ديما نحط لكم les recettes، alors قلشونا بشوية تاع les commentaires وديروا لنا j'aime. واللي راهم يشوفوا فيا جدد وما همش مشتركين في القناة نقول لهم اشتركوا. يعني علاه يعني صباعكم هذاك واش بيه؟ كاش هذاك السعودي صباعكم معوركم ولا واش؟ ديروا abonner باش يلحقكم جديد تاعي، راح تستافدوا بزاف في رمضان. Alors بلا ما نطول عليكم مزيدي ايمان الهضرة، اتهلا في رواحكم وفي امان الله، bye bye.